Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. أهلا وسهلا بكم معنا من جديد في قناة آلاء التعليمية. أعزائي تلاميذ السنة الثالثة، كما راكم تشوفوا اليوم راح نزيدو نحلو نموذج آخر لاختبار اللغة الفرنسية. حنايا كنا حلينا في السابق الكثير من النماذج، راح نلمهم لكم كامل في قوائم التشغيل، تلقاوهم تحت عنوان اختبار الفصل الأول في اللغة الفرنسية سنة ثالثة ابتدائي. بالنسبة للكتاب نستعملوا منه النموذج تاع اليوم، راح نخليكم صورة الغلاف الخارجي نتاعو في آخر الفيديو. راح نقدم لكم كثير من النصائح، بقاو معنا، تبعوا معنا الفيديو للأخير. قبل ما نبداو ما تنساوش دعم القناة بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم جديد الدروس. نبداو على بركة الله. تبعوا معنا exercice numéro 1. هنايا قالوا لنا j'entoure les voyelles. j'entoure les voyelles. لازم قلنا تلميذ السنة الثالثة يكون يعرف لي كونسيني. لي كونسيني اللي هما الكلمات المفتاحية في كل سؤال. j'entoure, j'encadre, je souligne, j'écris, je complète, je compte, j'écris. هذوما كامل لازم التلميذ السنة الثالثة يكون عنده فكرة عليهم. بعدها نروحوا لي فوايال. لي فوايال حنايا قلنا لي لاتر تاعنا فيهم 6 فوايال اللي هما الحركات، وقلنا عندنا الباقي اللي هما 20 هما دي كونسون. تلميذ في الفصل هذا قرأ من لي فوايال، قرأ 4 ا اي او اي. هذو هما لي فوايال اللي قراهم. ولي كونسون واش قرينا ام ان تي دي. البلوبار تاع التلاميذ وصلوا لهذ الحروف. هنايا قالوا جونتور لي فوايال، لازم يكون يعرف عدد لي فوايال اللي هما 6 ويعرف واش هما. قلنا هما ا اي او يو او ايغريك. وقرينا الاي هي تشبه الاو، فيها لاكسون حتى هي نحطوها مع لي فوايال. نبداو التمرين تاعنا. قادر التلميذ في الفصل هذايا يمدوا لهم حروف فيهم 4 فقط من لي فوايال اللي هما قريناهم. قلنا ا اي او اي، تسمى لازم نركزوا لهم على لي فوايال هذوما. نبداو بي ا اف اي. واش راح نديرو؟ هاي واش قالوا لنا جونتور لي فوايال. ا اي هذا وش هو؟ ام وش هو؟ ام وش هو؟ فوايال كونسون. اس او وي من لي فوايال. دي هذا وش هو؟ دي اللي بعد دي ايغريك من لي فوايال حتى هو. بي بي او وي. هذاك او نخرجوا لهون نحطوه تحت او اكس ز اي اي. هذو هما لي فوايال تاعنا. ان نروحوا ليكزارسيس نيميرو 2. جو كومبليت افيك تي او دي. نعطيهم تي و دي، ولا يعطيهم ان ولا ا اي ولا او اي. هذو هما واش راح يعطيوهم. عندنا هنايا ان واش اسمها؟ وشنو؟ درابو ولا دغابو؟ درابو. هاي لازم الكلمات هذوما كل كلمة يقراها لازم يحاول يهزها شوية في راسو. دغابو كانت فاتت علينا. كراس الأنشطة الله يبارك معمر بالكلمات.
قرينا فيه كلمات كثيرة. اون، واش اسمه هذا؟ هاي قراو. une, ا، une اس. واش نزيدو لها؟ tasse, واش نزيدو لها؟ تي ولا دي؟ thé, واش نقولوا؟ une tasse, Très bien. Troisième image, un des, دي. هذايا صحيح حفظناه. ان دي واني. ان دي واني oui, صحيح. ما ديريكت نروحو نبداو بهم هما الاولين. اون، une trousse, thé, نحطو لا لتر thé, تي. Exercice numéro 3. Je complète le tableau. هاني واش قلت لكم؟ قلنا لي لتر اللي قريناهم وعطاو لهم لي فويل قريناهم ثاني في سيكونس 1 اي سيكونس 2. هذا هو بريسك التلاميذ واش قراو في الفصل هذا. قرينا بروجي 1 فيه سيكونس 1 وقرينا سيكونس 2. هذو هما لي لتر اللي فيهم في الوحدات هذوما. واش قالوا لنا هنا؟ واش راح نتحصلوا هنا؟ كي هذايا واش هو؟ des, كونسون oui, مع voyelle, هذوما لي كونسون، هذوما لي فويل. voyelle, باش نتحصلوا هنا على les syllabes, لي سيلاب. اها des avec a, سا دا. دون da, دا. هاي كملي معايا. دي des افيك avec اي. e, اي. ça donne des, دي des افيك. avec e, deux, كونتينيي. des avec e, des, دي maintenant t عندنا تي. avec a, ta, تا. تي افيك t avec e, اي هذيك. i, اي اي تي. ça donne ti, t avec e, te, دو. تي افيك t avec e, te, تي. لازم يكون يعرف كيفاش يربط لي فويال مع لي كونسون. بطريقه سهله جدا ماهيش. ام افيك m avec a, ça donne ma, ما. ام اي. m avec i, mi, m avec e, ça donne me, م. m avec e, me, مي. ان maintenant. n avec a, na, نا. n avec i, ni, ني. n avec e, ça donne ne, نو. ان افيك n avec e, ne, ني. هنايا على لي سيلاب قادر يمدوهم لهم هكذا. قادر يمدوا لهم كلمات اللي كانوا قراوهم باغ اكزومبل دومينو يعطيوهم يكملوا بلي سيلاب. قادر يعطيوهم يحسبوا لي سيلاب. قادر هذوما ليكزيرسيس اللي متعلقه بلي سيلاب. Exercice numéro 4. Complète par un ou une. Un ou bien une. راح نكملوا حنايا كنا قريناهم les articles indéfinis. Un, une. لازم يعرف وقتاش يستعملهم خاصة مع الأدوات المدرسية. وش عندنا هنايا؟ ça, C'est avec A, K. K, K, Car, cartable, cartable, cartable. وش تجي معاه؟ un ou bien une. un cartable, un cartable. هنايا عندي ملاحظة للناس اللي تقولك مع ان الكلمة تسقدش بالاو ومع اون تسقد بالاو. هذه راني نشوف فيها على التواصل كاين بعض الصور شغل ملخصات فوالا اللي تكون ان راهي ما تسقدش ما فيهاش الاو وبالون راهي فيها الاو. الكلمة ثانية تلقاي فيها الاو.
من هنا الكلمات كامل عطاوهم لهم بالاو، ما يروحوا كامل يحطوا فيهم اون. لا، نتبعوش ما نديروش قواعد وهي ما كانش، ما اكزيست با. غاغ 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 راجل غاغل. راجل واش تجي ان ولا اون؟ راجل اون غاغل، اون غاغل. الاف. إلاف هيا حاولوا نتعلموها جديدة مع بعضنا. نقولوا ان لاف ان الاف، ان الاف. دوك نحاولوا بعد نعودوا نعرفوا كيف نقراو كي تكون عندنا كلمه تبدا بالفويال. ان الاف اللي هو تلميذ. ان الاف نقولوا ان الاف. ميتريس. ميتريس اون ميتريس اللي هي المعلمة. اون ميتريس اون ميتريس. تري بيان. واش نعرفوا ثاني؟ ان كارطابل ستيلو. واش نقولوا؟ ان ستيلو ان ستيلو. تروس. تروس اون تروس. غوم. اون غوم كاي. ان كاي. ليفر. ليفر ان كاي ليفر. ليفر ان ليفر ان ليفر. تري بيان. نحاولوا قلنا نركزوا لهم على الكلمات هذوما والكلمات اللي قلنا نقراوهم. درابو، دي، تروس، دومينو، تيتين، اون تيتين. فيهمش قاعده، اشاك فوا كل كلمه تصادفوا لازم يعرفها واش تجي معاها ان ولا اون. هكذا راح يهزها مع الوقت، راح يهزها في راسه. اكزرسيس نيميرو 5. Je compte les syllabes. عندنا هنايا بي ما نقراوهاش. Je compte les syllabes. Je compte معناها احسب، نحسبوا لي سيلاب تاعنا. عندنا مور. قد فيها نسيلاب؟ دو لا، قلناش مور، قلنا مور. فيها ان سيلاب. كاماراد. كاماراد. فاش تكون كا سيلاب نهزو كونسون مع فويال، كونسون مع فويال، كونسون مع فويال، كونسون مع فويال. واش تعطينا؟ 1 2 3 4 تعطينا 4 سيلاب. وي هنا تقولوا لي ولادنا ما قراوش لي سيلاب بدا فيهم. كاين اخرين قراو لي سيلاب كيفاه يحسبوا لي سيلاب. السوجي هذا ماهوش موجه لفئه معينه، ولا اللي ولدها يعرف حاجه ديرها له، اللي قراها ديرها له، واللي ما يعرفهاش اذا لقاتو قادر يزيد يستوعب تزيد تعلمها له. اكزرسيس نيميرو 6. جيكري اون كورسيف. هنا واش عطاولنا؟ اون فراز. وي واش قالوا لنا؟ اكتبوها اون كورسيف. وهي واش مكتوبه؟ سكريبت. هي بسكريبت، حروف تاعها منفصله. اول حاجه كي يعطيونا اكزرسيس هذا واش نروحو نديرو فيه؟ اول حاجه نروحو نحسبوا الكلمات نتاعنا، قداش عندنا الكلمه اللي راح ننقلها. هذه هي كلمه ناديه. نادية اون نات. على واش نحسبوا؟ لانه من بعد الاولاد كي يقولوا لهم اكري اون كورسيف فوالا يلصقوها كامله في بعضها. لا، نحسبوا نهزوا بالكلمه، الكلمه الاولى نكتبوها هي الاولى، نخليو شويه اسباس نزيدو نكتبوا الكلمه الثانيه، نزيدو نخليو شويه اسباس نكتبوا الكلمه الثالثه. اول حاجه قلنا نحسبوا قداش عندنا الكلمه. بعدها لازم التلميذ ثاني يتعلم باللي راهو الكورسيف كي نروحو نكتبوا له لا فراس تاعنا لازم ديما تبدا
بالماجيسكول، حتى وعطوها لنا هو اون مينيسكول نروحو حنايا نحولوها للماجيسكول. دوبي دو فراس لازم تكون ماجيسكول وباش تنتهي هنا بنقطة. بوان. لازم هاد الحوايج يتعلمهم. نبداو. واش عندنا هنايا ان هذايا واش هو ان نون بروبر وي اسم ولا برينون. صحيح حنا تعلمنا بلي راهو برينون هو الاسم، ان نون بروبر هو الاسم. هذايا الاسم تاعنا حتى وكان في اخر الكلمه لازم يتكتب بالماجيسكول، في وسط الكلمه يكون بالماجيسكول. دركا نبداو نا لا ها ماهيش دويره ونديروا لها لا، نديروا هاك السي شغل السي طويله شويه نزيدوا لها هاك دي اي. شوف كيفاش تجي ها نديروا لها الاي دي تطلع دكور الاي ها نديروا لها هكا ونجيو نهبطوا هاك. تسمى هذه غلطه اللي تجي هيك، هذه غلطه. هاي الاي تاعنا كيفاه تكون الأ قلنا نديرو هاك نادية. هذايا باش يساعدوا انه قلنا كل حرف يهزو مليح، ركزنا مع الان كتبناها مليح. ها براسك هالكلمه كامل فيها كامل الحروف اللي قراوهم، الحروف اللي قراوهم فرات الان دي اي ا ان تي، الحروف اللي قراوهم فرات. وكنا حنايا في كل مره نديروا الحرف بشكل مفصل، نكتبوه نقراوه في كتاب قراءه، بعدها نديروه الكتابات نتاعو الاربعه، بعدها نديروا عليه تمارين، بعدها نزيدو نروحو نديروا عليه كراس الانشطه. تسمى هنايا الحرف صاي زينه وكرهنا منه وتعلمناه صاي. ناديه نروحو نخليو اسباس نروحو للكلمه الثانيه ا او ان طلع حتى هي انكور او. شوفوا كيفاه نبداوها الاو. ها نديروا لها اليد هكا ونروحوا للوسط نتاع السطر ونديروا هكا، ماشي نروحوا نديروا لها لا غلطه. ها الاو تاعنا كيفاش تكون اون نات. الان نبداوها من الوسط، ان ام نبداوهم بين الخط اللي نكتبوا فيه الاول. تي تطلع السطر الثاني نات دو تي الاو درك. وما نساوش البوان تاعنا. هكذا نكونوا وصلنا نهايه الفيديو تاعنا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. ملتقانا فيديو اخر مع نموذج اخر. الى اللقاء. Au revoir mes amis.